اليوم 22/11/2025، سوق غنم كركوك. هذين الاربع جدايا انباعن، الجوز 425، الجوز 400. خالي، بيش بعتهن؟ 425. الحقيقي مو؟ نعم. 425. هذن الجدايا مالات قصابيه، اربع جدايا. انت وخر لي قادي، انت العنز وخر لي قادي. هذن الاربعه شو يعطي المجال؟ ها؟ لا لا، خل بعد تقول اسبوع. هسه نحصل. قلت له احنا ما عندنا اسبوع. اخوان، هذا سوق غنم كركوك، اليوم الاسعار حلوه. هذين اربع جدايا 425. شايف خير الباع وشايف خير اللي اشترى. صحيح. 425. نعم. هذا راعين يقول 425، انا بايعهن والسلام عليكم. حل الجدايا ابويا. ضحك علي، ضحك بس ضحك علي. هلا.